ازاي مبنى معمول من شوية حجارة يفضل واقف قدامك لأكتر من 4500 سنة؟ لا مال ولا وقع ولا حد قدر يكسره. هو معقول حضارة من غير كهرباء، من غير حديد، من غير آلات ولا حتى معدات تعمل دقة هندسية لحد النهاردة مهندسين العصر الحديث يقفوا قدامها محتارين؟ مين اللي قال إن الأهرامات مجرد مقابر؟ ولو كانت مقابر بس ليه الحجم ده كله؟ وليه الدقة دي كلها؟ وليه الاتجاهات متظبطة مع السما والنجوم بالملي؟ ازاي 2 مليون حجر وزن بعضهم يوصل لعشرات الأطنان اتنقلوا واترفعوا واترصوا فوق بعض من غير غلطة واحدة؟ هل فعلا احنا فاهمين الأهرامات ولا كل اللي نعرفه مجرد تخمينات وبس؟ احنا النهاردة جايين نفتح باب الأسئلة الصح ونغوص جوه أعظم لغز سابوه لنا المصري القديم. تعال نرجع بالزمن مش 100 ولا 1000 سنة، تعال نرجع 4500 سنة ورا. مفيش كهرباء ومفيش ونش ومفيش موتور ومفيش حديد مسلح ولا حتى معدات بالشكل اللي احنا متعودين عليه. في الزمن ده واحد اسمه حمقي يونو، الراجل ده كان مهندس ومخطط. مطلوب منه انه يبني للملك خوفو مش قبر وخلاص، لا ده مطلوب منه يبني حاجة تعيش للأبد. أول حاجة الراجل ده فكر فيها مش هطلع الحجر ازاي ولا حتى هبني ارتفاع قد ايه. أول سؤال جه في دماغه أنا هبني فين، لأن أي غلطة هنا كانت هتضيع كل اللي هيعمله. قال لك أنا مش هبني على رملة، الرملة بتتحرك بتهبط بتبلع اللي فوقها. أنا محتاج صخر قوي، صخر يشيل وزن تقيل. وفعلا اختار هضبة الجيزة، صخر جيري صلب كأنه معمول مخصوص. تخيل انك بتحط فوق الصخر ده وزن يوصل لحوالي 6 مليون طن، ومع ذلك الهرم لا مال ولا غرق. نيجي بقى لحجم الهرم. الهرم الأكبر لما اتبنى كان طوله حوالي 146 متر، يعني أطول من أي مبنى في العالم لمدة 4000 سنة كاملة. 4000 سنة! الدنيا كلها اتبنت واتهدت، امبراطوريات قامت ووقعت، وهو زي ما هو. دلوقتي طوله حوالي 138 متر بس بسبب عوامل التعرية والحجارة اللي اتشالت عبر السنين. قاعدة الهرم بقى فدي قصة لوحدها. كل ضلع حوالي 230 متر، يعني لو قررت تلف حوالين الهرم مرة واحدة فانت هتمشي حوالي كيلو متر. والأعجب إن الفرق بين أطوال الأضلاع الأربعة فرق بسيط جدا، سنتيمترات. يعني دقة هندسية مرعبة، من غير ليزر، من غير أجهزة قياس حديثة. الهرم معمول من حوالي 2 مليون و300 ألف حجر. الحجر الواحد وزنه في المتوسط 2 طن ونص، وفي أحجار بتوصل ل 15 طن. أما الجرانيت بقى فده وحش لوحده. جرانيت جاي من أسوان، من على بعد حوالي 900 كيلو متر. وفي كتل جرانيت جوه غرفة الملك وزنها بيوصل ل70 أو 80 طن. دلوقتي عرفت المعلومات والإمكانيات الموجودة دي، أنا عاوزك بقى تسأل نفسك إزاي الهرم اتبنى. تعال أقولك إزاي. المصري القديم ما كانش بيشتغل بعضلاته بس، كان بيشتغل بعقله. استغل الفيضان بتاع النيل، وقت ما المية تعلى كانوا بينقلوا الحجارة على مراكب خشب ضخمة، ولما يوصلوا قريب من الهضبة كانوا عاملين قنوات مية داخلة لحد جنب موقع البناء. والمفاجأة بقى اللي العلم الحديث أثبتها، إنهم كانوا بيبلوا الرمل. كانوا بيرشوا مية على الرمل. ليه؟ لأن الرمل المبلول بيقلل الاحتكاك وبيخلي الحجر يتسحب بسهولة أكبر وبمجهود أقل. يعني كانوا فاهمين فيزياء قبل ما الكلمة دي تتعرف أصلا. طب الحجر وصل، هنطلعه فوق إزاي؟ هنا بقى النظريات كتير، بس اللي عليه اتفاق كبير إنهم استخدموا ممرات مايلة. ممرات طويلة وعريضة معمولة من طوب ورمل وحجر، زي طريق طالع لفوق حوالين الهرم، وكل ما الهرم يعلى الطريق يعلى معاه. وفي أدلة كمان إنهم استخدموا ممرات داخلية جوه جسم الهرم نفسه، خصوصا للأحجار التقيلة أوي اللي فوق غرف الدفن. يعني الهرم من جوه مش مصمت زي ما ناس كتير فاكرة، ده كان شغال كأنه مكنة بنا. ونوصل لغرفة الملك. الغرفة دي معمولة من جرانيت أسوان، والسقف بتاعها معمول على 5 طبقات. ليه 5 طبقات؟ علشان الضغط. وزن الهرم فوق الغرفة مهول، ولو السقف مسطح كان زمانه وقع. فعمل غرف تخفيف، يعني فراغات فوق الغرفة توزع الحمل. دي هندسة إنشائية بمعنى الكلمة، وناس النهاردة بتدرسها. الدقة بقى إن الحجارة مرصوصة جنب بعض بطريقة تخليك متعرفش تدخل بينهم موس حلاقة حتى، وكمان من غير مونة ومن غير أسمنت، مجرد حجارة متظبطة على بعض. كل حجر متقاس متشال ومحطوط في مكانه الصح. نيجي للفلك. الهرم متوجه للاتجاهات الأصلية الأربعة بدقة رهيبة، الشمال الحقيقي مش الشمال المغناطيسي. بس هنا لازم نقف عند النقطة دي، لأن فرق كبير بين الشمال المغناطيسي والشمال الحقيقي. الشمال الحقيقي هو الاتجاه الثابت اللي بيشاور على القطب الشمالي الجغرافي، يعني النقطة اللي الأرض نفسها بتلف حواليها. اتجاه ثابت عمره ما بيتغير، وده اللي بيستخدم في الخرائط الدقيقة والحسابات الفلكية. إنما الشمال المغناطيسي ده اللي البوصلة بتشاور عليه،
والقطب المغناطيسي نفسه مش ثابت، بيتحرك كل سنة بسبب حركة المعادن المنصهرة جوه باطن الأرض. يعني البوصلة ممكن تكون مظبوطة، بس الاتجاه اللي بتشاور عليه مش دقيق 100%، لأن البوصلة أصلا مش دقيقة. القياسات اتعملت على الشمال الحقيقي، وطلع إن الأهرامات متوجهة بدقة مذهلة بانحراف أقل من جزء من الدرجة. دقة تخلي مهندسين عصرنا يقفوا قدامها مذهولين. وده معناه إن اللي بنى الأهرامات كان فاهم حركة الشمس والنجوم ودوران الأرض، وكان بيقيس الاتجاهات بحسابات فلكية مش بإحساس ولا تجربة. فأنت هنا مش قدام شوية حجارة مرصوصة وخلاص، أنت قدام علم ومعرفة ونظام هندسي محسوب على مستوى كوني. وده معناه إنهم كانوا بيراقبوا النجوم وفاهمين حركة السماء. وفي فتحات جوه الهرم طالعة من غرفة الملك متوجهة لنجوم معينة، زي نجوم أورين، لأن المصري القديم كان مؤمن إن روح الملك بعد الموت هتطلع للسماء تعيش مع النجوم وتبقى خالدة. وأهم نقطة لازم تتقال إن اللي بنوا الأهرامات مش عبيد، لأن العلماء لقيوا مقابر العمال جنب الهرم، لقيوا عظمهم وآثار علاج وأكل كويس. وده بيثبت إنهم كانوا عمال محترمين وكانوا بيتعاملوا معاملة كويسة مش معاملة عبيد. وكمان كانوا فخورين بشغلهم، لأن ده بالنسبة لهم كان مشروع قومي بلد كاملة مشاركة فيه. وفي الآخر الهرم الأكبر مش مجرد قبر ومش مجرد مبنى، ده رسالة من ناس سبقونا بآلاف السنين، بيقولوا لنا فيها إن العقل البشري لما يتحط في المكان الصح يقدر يعمل المستحيل. ولسه رغم كل اللي عرفناه الهرم مخبي أسرار، كل شوية نكتشف ممر جديد، فراغ جديد، حاجة ما كانتش في الحساب. السؤال بقى ليك انت، تفتكر لسه ايه جوه الهرم محدش اكتشفه؟ جاوبني في التعليقات. أتمنى يكون الفيديو عجبك، ما تنساش اللايك وتشترك في القناة، واستناني في أصل الحكاية الجاية.